هناك مرض يدعى أكيوت مايلويد لوكيميا، وهذا المرض أرق البشرية كثيرا وحير العلماء في كيفية إيجاد دواء فعال له. سآخذكم برحلة كي ندرك كيف قام العلماء بتحسين خصائص الدواء كي يتغلبوا على هذا المرض. أولا خلينا نعرف يعني إيه لوكيميا. يعني سرطان الدم، وده بيحصل لما الكانسر بيصيب نخاع العظم، فبتتحول خلايا الهيماتوبيوتيك ستيم سيل المسؤولة عن تكوين خلايا الدم الحمراء والصفائح الدموية وخلايا المناعة للوكيميا ستيم سيل. يعني خلية مش بتقوم بالدور الطبيعي بتاعها، النمو والتحول بتوعها مش منتظمين، وبسبب كده بتحصل أنيميا حادة وزيادة في سيولة الدم ونسب الإصابة بالأمراض بتزيد. العلماء حاولوا يلاقوا علاج للمرض واستخدموا أنواع كتير من العلاجات، وكان من أكتر العلاجات دي دواء اسمه الدانوروز. ده عبارة عن مادة كيميائية بتقدر إنها توقف إنزيم التوبو أيزوميريز 2 المسؤول إنه يفك السوبر كويلنج الموجود في الدي إن إيه، وبسبب كده بيتوقف الريبليكيشن. لكن العلماء للأسف لاحظوا إن الدواء مش بس بيروح للخلايا السرطانية، لا، ده بيصيب الخلايا الطبيعية كمان. ووجدوا كمان إن أول ما العلاج بيتوقف المرض بيرجع تاني، واكتشفوا إن السبب في كده هو وجود خلايا اللوكيميا ستيم سيل اللي قلنا إن نموها وتحولها غير منتظمين. وبسبب كده العلماء حاولوا إن هم يصنعوا كارير ياخد الدواء ويوديه للخلايا السرطانية بس، وكمان حاولوا إن هم يقضوا على خلايا اللوكيميا ستيم سيل، وبالفعل قدروا يحققوا الهدف ده باستخدام النانومايسلز اللي جواها الدواء وعلى سطحها بروتينات معينة تخليها تروح للخلايا السرطانية وتأثر على اللوكيميا ستيم سيل بشكل خاص. خصوصا إن هم اكتشفوا إن خلايا اللوكيميا ستيم سيل على سطحها جزيء مميز اسمه السي تايب ليكتين لايك مولكيول، السي ال ال 1، اللي مش موجود على سطح أي خلية تانية. بهذا نكون قد انتهينا من المقدمة. دعونا نكمل الرحلة ونعرف ما الخطوات التي اتبعها العلماء كي يصنعوا نانومايسلز تحمل بداخلها العلاج. أولاً، العلماء كونوا البروتين اللي هيضعوه على سطح النانومايسل عشان يرتبط بالسي ال ال 1 الموجود على سطح اللوكيميا ستيم سيل، واللي هو البي ال زد 4. بعد كده حضروا 2 تيلو دندرايمرز اللي عاملين شكل الشجرة دول. الأول بيتكون من بولي إيثيلين جلايكول محب للمية ومرتبط بالبي ال زد 4، وبيحتوي كمان على الكوليك أسيد وده غير محب للماء. والتاني بيتكون من بولي إيثيلين جلايكول وكوليك أسيد، وبالإضافة على دول كمان بيحتوي على حمض أميني اسمه السيستين واللي بيحتوي على صلفة. بعد كده بندوب الاتنين تيلو دندرايمرز مع الدواء، واللي هيحصل إن النانومايسل هتبدأ تتكون بإن الأجزاء غير المحبة للمية هتتجمع وجواها الدواء اللي هو الدانوروبيسين، وهيحيطها من بره البولي إيثيلين جلايكول الجزء المحب للمية والمرتبط بيه البي ال زد 4. بعد كده هنعمل اوكسيديشن، اللي هيحصل ان السلفر الموجود في السيستين هيكون داي سلفايد بوند، وبالتالي الدواء بتاعنا ما يخرجش الا عند الخلايا السرطانيه اللي الوسط بتاعها بيقدر يكسر الروابط دي. وده الشكل النهائي اللي بيتكون زي ما ظاهر بالشكل ده، وده البروتين اللي بيرتبط بالسي ال ال 1 الموجود على سطح اللوكيميا ستيم سيل. بعد كده العلماء اتاكدوا ان الخواص بتاعت النانومايسلز المتكونه مضبوطه من خلال الترانسميشن الكترون ميكروسكوب، بحيث يقدروا يحددوا شكلها، والدايناميك لايت سكاترينج عشان يتأكدوا ان الأحجام متوزعة بشكل صح. بهذا نصل إلى المحطة الأخيرة برحلتنا، وهي كيف تأكد العلماء من كفاءة النانومايسلز الجديدة. العلماء اتأكدوا من فاعلية النانومايسلز عن طريق إن هم حقنوا مجموعة من الراتس من النوع ده بالنانومايسلز اللي جواها دونوروبيسين، وحقنوا مجموعة تانية بالدونوروبيسين لوحده. وبعد زمن معين أخدوا عينات من دم الراتس، ووجدوا إن لما أعطي الدواء في صورة نانومايسل ده بيخلي الدواء تركيزه في الدم يزيد ل 11 ضعف، وده معناه إن تأثيره على اللوكيميا هيزيد بشكل كبير. كمان كانوا عاوزين يتأكدوا إيه تأثير النانومايسل على سمية الدواء، فحقنوا مجموعة من المايس من النوع ده بالنانومايسلز اللي جواها دونوروبيسين، وحقنوا مجموعة تانية بالدونوروبيسين لوحده. وبعد زمن معين أخدوا عينات من الدم المايس، ووجدوا إن سمية الدونوروبيسين على القلب بتقل لما ادي الدواء في صورة نانومايسل. كمان العلماء أخدوا شرائح من أنسجة الطحال ونخاع العظم للمايس اللي اتعمل عليها تجارب السمية، ووجدوا إن لما الدواء كان في شكل نانومايسل كانت خلايا الأنسجة شكلها طبيعي،
ومفيش فيها خلايا مريضة زي اللي سببها الدانوروبسين لوحده. وهنا انتهت رحلتنا، ولا زالت الجهود مبذولة لتطوير علاج أكثر كفاءة.